عسلامة، شحوالكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. المرة اللي فاتت هزيتكم معايا الميلانيو وقلت لكم تو باش نوري لكم الحوايج شنو شرينا، شنو اختاروا بناتي. هذه اللبسة الأولى، نبدو باللبسة الأولى متاع بنتي الصغيرة، هذه تبع بعضها. اعطوني رايكم عاد في ذوق بناتي. هذوما الكل اختاروهم هما، خليتهم على راحتهم انا يختاروا. هذيك اللبسة الأولى بنتي الصغيرة، هذه شورت، هذه لهنا jupe، هذه لهنا شورت آخر. محلاهم حوايج الصغار، محلاهم. هذه تريكو، هذه اللبسة. وهذوما هي عندها ملابس داخلية ما عجبوني الكوطون تاعهم، زدت اخذت لها. وهذه لهنا، هذا كل اختيارها هي. هذه شورت، شو محلاها الشورت هذا شو محلاه. وهذه آخر يشبه غير هو أبيض. صعيب واحد يصور وشاد بيد واحدة. هذه طلع موضة تو صغار كل بيه تريكو هذا. شوف هذا سربت محلاه. يا ماما عجبني خذيهولي، ماما عجبني خذيهولي، محلاه. ما عجبش نقول لها خاطر مزيان، بالحق مزيان. هذه زاد اختارته هي. انا فما حاجه برك اخترتها تنوريها لكم، اللي هو السروال هذا عجبني على الاخر. من اللي شفته شديته عرفته، سبحان الله عرفته باش يجيها، ما شفتش حتى الطاي معنا. احلى، شوف عجبني قمرايه. قداش ليا نحب نشري لها سروال قمرايه وما سهلش ربي. توا كيف شفته شطول قلت لها هذا باش ناخذه لك. شوفوا محلاه، عجبني. تلبسه مع pull ابيض محلاه وصندال ابيض. هذا اختارته هي. هذا كي تشوف كتقول jupe، وهو ما هو jupe، هو شورت. شوف مسكر، القماش نتاعها باهي. وهذه روبه اختارتها هي زاده. انا في بالي مش باش ناخذها لها، قلت لها لا، ما هي حسيتها عجبتها على الاخر وليت خذيتها لها. هذه وصلتها من تالي. وهذوما كلاستات خديتهم لها زادا، ابيض، اصفر، bleu ciel، تاع صيف. توا نبدو بنتي الكبيرة. هذه يلزمني من بعد الاخرين. هذه لبسة كاملة، هذا كان الفوق، السروال من اللوطة. صعيبة التصوير، صعيب باش نصور. باش كي تبدا ملبوسة تبدا واضحة أكثر. سروال من اللوطة أبيض، هذيك تبع بعضها. ما نعرفش كان واضحة ولا مش واضحة. اللبسة تبان أكثر كي تبدا ملبوسة، تعطي المنظر أكثر. ما هو اللبسة هذه مزيانة على الآخر، عجبتني. هذه لهنا اخترت هذا. تحب ياسر بنتي لبسة sport أكثر من posé. هذه داخل simple. في بالي هذا فيه زينة من تالي. هذه تريكو آخر. هذا يا سيدي تريكو آخر. هذا شورت. هذا زاد عجبها. خدت تريكوات يعني أكثر من كان شورت وسروال. وهذا زاد جيب. جيب هذايا مثلا تنجم تلبس معاه. خدت هذه خدتوها انا. هذايا انا كي شفت قلت لها هذا كيواتي الجيب هذا simple، خاطر هو ابيض، couleur نتاعو ابيض. هذا يظهر توا في ما يظهرش اللون الحقيقي في الكاميرا، اما هو ابيض. هذا ابيض على الاخر، ابيض ماهوش blanc sale ولا. وهذا زاد كنت شريت لها انا شورت اخر من فرنسا، وقت مشينا لفرنسا، اكحل، يعني حسيت هذا يوديه. وهذا لبسه اخرى. هذه تواتي شورت. هذه اللي وريتهم بكري، هذوما هيك هي نسقتهم كي شريتهم مع بعض. هذوما كيف كيف كيما لختها، شريت لختها عجبوني كيما قلت لكم، ال coton تاعها باهي، خديت حتى لها هي. هذوما الكلاستات نتاع الصيف زاد، تاع السبدريات لا استغناء عليهم هذوك. وهذه اللي بس اخترتها لها انا. لحظه، نعرفش مش واضحه. هذا كيجيب من لوطه، وهذه شميز تبعين بعضهم، عجبوني هذوما اخترتهم. هذا كان اختياري الوحيد اللبسه اخترت لها هذه، والبيل هذاك الابيض. هذه كي لبستها بانت عليها محلاها، ما تعطيش المنظر تو، مش كيما حاجة ملبوسه. هذه قلت نتاع خرجه، نتاع الاخرين انا نتاع يوميا كل يوم. انا هذه تنجم تخرج بها اذا كان فما مناسبة ولا في اللي نخرجوا. هي واللبسه الاولى هذيك البيضة، السروال ولا هذه، هذوما posés يعني مضخمين، والبقية هذوكم كلهم sport. وهذوكم هما كانوا المشتريات. ان شاء الله عجبكم ذوق بناتي وذوقي انا. ومازالوا الصنادل ومازال السبدريات، ومازال كل مرة واحد ياخذ حويجه. هذوكم هما كانوا الحوايج. وبسلامه ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله نصور لكم كيفاش نروح الجربه. ان شاء الله نصوروا في جربه برشا حاجات، واحد يمشي يحوس. ان شاء الله نعملوا برشا فيديوهات نوريكم برشا حاجات، اللي من جربه هكا يزيد يشوف، واللي من خارج جربه يشوف، يعني يكتشف جربه معانا ان شاء الله. وبسلامه.